السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بألف خير وصحة وسعادة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اكثروا من الصلاة على رسول الله ومن الدعاء ده في الأيام الأخيرة من شهر رمضان المبارك، لعلها تكون ساعة استجابة وربنا كده يستجيب إن شاء الله ويعفو عنا بإذن الله يا رب. اللهم بلغنا ليلة القدر يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. دايما وانت واقفة في المطبخ تخلي لسانك على طول بذكر الله، يا ورطب كده بذكر الله على طول. أي آيات قرآنية أو سور صغيرة انت حافظاها قوليها طول ما انت واقفة في المطبخ، عشان يبقى الثواب ثوابين: إفطار صائم وكمان ثواب انك لسانك على طول رطب بذكر الله. هنبدأ مع بعض النهاردة. هنعمل وصفة سريعة كده، نفطر فطار يعني خفيف كده. وطبعا الظروف الاقتصادية انتوا عارفين، في كل مرة بنقول ان احنا بنحاول نوفر على قد ما نقدر. تعالوا نعمل مع بعض كده. انا جبت طبق صغير كده من السجق هعمله على الفطار. طبعا بنعمل ايه؟ بنجيب طاسة كده، والطاسة هنا خلي بالكم هي مش وسخة ولا حاجة، ده انا كنت حاطة فيها صلصة وبعدين غيرت رأيي قلت اعمل فيها السجق، فعشان كده لما سخنت عملت المنظر ده. زي ما انتوا شايفين انا حطيت طبعا شويه من الزيت صغيرين، وحطيت حاجه بسيطه عشان خاطر السجق بيبقى فيه نسبه دهون عاليه، فقلت ايه ما نزودش الدهون زياده عن اللزوم يعني. فحطيت شويه من الزيت صغيرين، وبعد كده نزلت ببصلتين كبار كده مفرومين ناعم، وبفضل اقلب فيهم لحد ما يتبلوا. وبعد كده بنزل بالسجق بفضل اقلب فيه لحد ما احس ان هو يعني بدأ يخش في السوا. بروح نازله عليه بثلاث فصوص توم كده متقطعين شرايح صغيره. وبعد كده انا كان عندي فلفل الوان، انا كنت مفرزاه في الفريزر. طبعا انا بجيبه هو يعني ما بيقعدش فتره طويله في التلاجة، وطبعا احنا عارفين الحاجه غاليه فاحنا لازم نحافظ على الحاجه. فبجيبه وبروح غسله كويسه واقطعه قطع صغيره اللي انا محتاجاه، وبعد كده بروح حطها في الفريزر. بطلعه من الفريزر على الاستعمال على طول، مش بسيبه يفك ولا حاجه، بتطلعيه بتستعمليه على طول. وخلي بالكم بيحتفظ بطعمه بكل حاجه، ما بيجرالوش اي حاجه. وهنا جبت قرن فلفل بقى شطة كده، قلت ايه نشطشط الموضوع شوية، فقلت بقى ايه نقطع قرن فلفل اخضر كده حلو على السجق عشان يديله طعم حلو. ولو حابة تحطي فلفل رومي اخضر مفيش مشاكل، برضو هيأدي الغرض، هو يعني مش هيقول لا يعني. اي فلفل موجودة عندك يتحط ما مش يعني مش هيبقى في اي فرق يعني كبير ما بين الفلفل الالوان والفلفل الرومي الاخضر العادي. بس انا كان عندي فقلت استعمله، منها بنضاعف الكمية بتاعة الحاجة عشان خاطر طبعا نوفر على قد ما نقدر، وبيدي طعم حلو برضو. زي ما انتوا شايفين بنفضل نقلب شوية حلوين لحد ما نحس ان هو بدأ يستوي، وبعد كده بننزل عليه بالفلفل وزي ما انتوا شايفين كده. طبعا السجق من الحاجات اللي بتبقى متبلة برضو واخدة توابل كتير، فبنحب ان احنا نتبلها بحاجة بسيطة جدا، رشة بسيطة كده من التتبيلة، وكمان بيبقى فيه ملح، الملح بتاعه بيبقى مظبوط، فنحاول ان احنا منكترش لا ملح ولا توابل. طبعا بعد ما حسيت خلاص ان هو دخل في السوا بروح اعطيله رشة ملح بسيطة كده، وبعد كده بنحط له بقى شوية من توابل اللحمة. ممكن تحطي سنة كمون صغيرة، مثلا حاجة بسيطة كده، وبنحطها عشان خاطر قلنا التوابل اللي فيه ما تغطيش على ما نغطيش على الطعم بتاعه بالتوابل. حطيت رشة بسيطة جدا اهو من توابل اللحمة اللي هي السبع بهارات يعني، وشوية بسيطة من اللي هو الملح الصيني او اللي هو سكر الشوربة، يعني انا بحبه بحطه في كل الاكلات بيديها طعم مسكر كده وحلو. وبعد كده بنديله تشويحة كده سريعة تاني عشان التوابل يعني ياخد من طعم التوابل ويتملح تمليحة حلوة. وبعد كده خلاص بنديله تقليبتين كده على السريع، وبعد كده بتبقى الأكلة بتاعتنا جاهزة. طبعا الحاجات دي من الأكلات اللي بتوفر في المجهود وكمان بتوفر في الايه في الميزانية، يعني مش بتقف كتير في المطبخ، وكمان بنعمل أكلة حلوة خفيفة سريعة كده. ورمضان على فكرة والله عايز الحاجات دي، عشان خاطر احنا في رمضان مش بناكل كميات، فبنبقى صايمين ويبقى همنا كله على اذا كان في بلح او شوية عصير وخلاص على كده. زي ما احنا شايفين خلصنا السجق بقى ركنته على جنب. جبت بقى حلة صغيرة كده هنعمل فيها شوية من المكرونة المحمرة. مكرونة محمرة حاجة بسيطة كده صغيرة جنب السجق. زي ما انتوا شايفين نزلت شوية بشوية من الزيت، زيت كده او سمنة لو حابة تحطي سمنة،
زيت، بس زيت وسمنة براحتك. وجبت مكرونة من الرفيعة دي، وقلنا نحمرها تحميرة حلوة كده، ونعملها جنب السجق. وكده يبقى اكلتنا جاهزة. ما تنسوش تصلوا على رسول الله وتدعوا لي دعوة حلوة كده من قلوبكم. ولو لسه ما اشتركتوش عندي في القناة، يا ريت تنوروني تشتركوا عندي في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم الفيديوهات الجديدة اللي انا بعملها على طول، اللي بنزلها على القناة. كل ما اجي اسجل فيديو لازم القطر يعدي ويعمل صوت مزعج. المهم ان انا حمرت طبعا المكرونه زي ما انتوا شايفين، بفضل احمر فيها. ايدك فيها طبعا لو سبتيها هتلون منك، واحنا مش عاوزين كده. احنا عاوزين يبقى شكلها كلها شبه بعض، فبنفضل نحمر فيها لحد ما كلها تاخد لون واحد. وبعد كده انا فرمت هنا في الخلاط، حطيت بصلة متوسطة مع 3 4 طماطميات كده مع قرن فلفل. ال3 حاجات دول مع بعض بيدوا طعم فظيع للمكرونة. بصل وطماطم وفلفل اخضر، سواء شطة او فلفل رومي اللي انت تحبيه. المهم ال3 مكونات دول بيدوا طعم حلو قوي. حطيت هنا شوية من توابل اللحمة وشوية من الملح عليهم، او اللي هي توابل اللي هي ال7 بهارات. وبعد كده بنزود مية. لو عندك مكعب مرق الدجاج كده حطيه، بيدي طعم حلو قوي برضو للمكرونة، عشان طبعا احنا عاملينها ولو عملتها بمية كده بس مفيش مشاكل. انا عاملاها بمية ومش حاطة مكعب مرق الدجاج، انا عاملاها كده بالشوية بالطماطم والبصلة، وكمان لو فصين توم كمان يا سلام، وقرن فلفل كده شطة، ونقلبهم. وبعد كده بنسيبها ما بتكملش 10 دقايق بالكتير على النار وبتكون استوت. انا عايزه اقول لكم، انا دخلت المطبخ كان فاضل على المغرب بتاع بالظبط كده ربع ساعه، اقل من ربع ساعه، وما شاء الله الحمد لله رب العالمين. ربنا قدرني وخلصت الاكل بسرعه، وجبت شويه مخلل كده حطيتهم جنب الاكل. والحمد لله، والحمد لله على نعمك يا رب. اللهم اديم نعمك علينا يا رب واحفظها من الزوال. اهم حاجة تدعو بها دايما الستر والصحة. الصحة يا ولاد اهم حاجة في الدنيا والله العظيم. لو راحت الصحة لا قدر الله من الواحد، بيبقى كل حاجة بالنسبة له راحت. فادعوا دايما بالصحة والستر، وربنا كده يديم علينا الصحة والعافية، ويشفي كل مريض ويشفيني يا رب، اللهم امين. ويا رب كده دعواتكم ليا بالخير يا رب، ولكم بالمثل ان شاء الله. ويجعلوا كده ايام مباركة عليكم يا رب، اللهم امين. اتمنى تكون الوصفة عجبتكم النهاردة. وما تنسوش دعوة حلوة من قلوبكم كده. وما تنسوش كمان تذكروا ربنا طول ما انتوا واقفين زي ما قلت لكم على طول. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا يا كريم يا رب. اللهم يسر لنا امورنا واغفر لنا ذنوبنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.